السلام عليكم ورحمة الله. اليوم في هذا الفيديو سوف نتعرف على أهم تطبيق يمكنكم من تعلم اللغة الإنجليزية. هذا التطبيق الرائع الذي يعتمد على مبدأ مهم، ألا وهو مشاهدة الفيديوهات التي هي أصلا موجودة على اليوتيوب، لكن بطريقة إبداعية ورائعة. أول شيء هنا مطلوب منك الدخول والتسجيل، لكن بإمكانك الاستفادة من كل ما بالتطبيق مباشرة دون التسجيل، ولكن يفضل التسجيل دخول سواء عن طريق الفيسبوك أو التسجيل دخول من خلال جوجل. هذا هو التطبيق وهذه واجهته. في الأعلى نجد اليوم والاشتراكات. على فكرة التطبيق يدعم اللغة العربية. هنا notifications كما قلنا كل يوم وبرنامجه، حيث سوف نجد مثلا غدا أشياء أخرى غير هاته، لكن بإمكاننا أن نصنف البرنامج حسب ما نريد تعلمه نحن كما نريد. قلت اليوم هنا والاشتراكات. عند الدخول إلى الاشتراكات نجد مجموعة من التصنيفات. هنا في الأعلى نجد آخر التحديثات. ننزل قليلا لنرى هناك مجموعة من الدروس. هنا بإمكاننا أن نضيف اشتراكا آخر. أضغط على علامة زائد. هنا تجد كل القنوات. أنزل لنجد مجموعة السفر والسياحة. هنا تعبيرات يومية. كل ما نحب أن نتعلمه يكفي أن نضغط على علامة زائد ليظهر لنا في القائمة الرئيسية. مثلا أنا أريد مثلا أن أتعلم في مجال محدد ومعين، يكفي أن أختار ذلك، وذلك بالدخول هنا على خاصية البحث وأكتب مثلا هكذا صباح الخير لنرى. أضغط عليه. كما ترون هنا نجد النطق، نجد الفيديو كما قلنا، وهنا الطريقة التي يكتب بها هذا الكلام، إضافة إلى التركيز على أهم العبارات، حيث بإمكاننا أن ندخل إلى الإعدادات ونغير فيها ليعيدها البرنامج عدة مرات. ندخل على الإعدادات ونكتشف هكذا إعادة الكل العربية والإنجليزية، تشغيل تلقائي. هنا تكرار تلقائي لآخر جملة، وهنا تكرار التعبير الرئيسي. هذه هي كما ترون. هنا التحكم في السرعة إذا أردنا. أنا سوف أتركه على حاله. وهنا بإمكاننا الضغط مباشرة من أجل أن يعاد الفيديو عدة مرات. إضافة إلى الفيديو الذي وجدناه هناك اختبار الاستماع، وكذلك الترديد إن أردنا أن نردد. هنا سوف نجد مجموعة من الفيديوهات التي لها علاقة بنفس الموضوع، حيث مثلا نجد هنا حان وقت الاستيقاظ، هل نمت جيدا، مجموعة من الديالوجز التي لها نفس السياق. نخرج من هذا المجال. صباح الخير. هنا كما قلنا مجموعة من الاختيارات، سواء أفلام، الاستماع للمبتدئين، رحلات. هذه فقط مقترحات. الطقس والعائلة إلى غيره، كوريا، الجمال، أعمال، مجموعة من الأشياء الرائعة جدا. وهنا كما قلنا بإمكاننا أن نتوجه إلى شيء
إذا احترنا ولم نجد شيئا نبحث عنه بدقة، بإمكاننا أن نبحث في الرئيسية عن موضوع يناسب مجال بحثنا أو دراستنا. رأيتم مجموعة، هذه معركة شاقة، سواء تعلق الأمر بأفلام، مسلسلات، مقاطع من المسلسلات، من بودكاستات، من رسوم متحركة، حتى من دروس تعلم اللغة الإنجليزية، سواء تعلق الأمر باللغة الإنجليزية آه، بلهجتيها الأمريكية والبريطانية. هنا نجد المحادثة، وهنا مراجعة، وهنا قلنا الحساب. ما يهمنا هو هذه الرئيسية. نجد آخر التحديثات. هنا اليوم كما ترون نموذج، بإمكاننا أن نختار ما نريد تعلمه. هنا محاضرات اللغة الإنجليزية، مقترحات من أجلك. أضغط عليها. قبل الدخول بإمكاننا أن نعرف حتى مدة الفيديو. في الأغلب هي فيديوهات قصيرة بطبيعة الحال. مثلا هنا نجد اختصارات الفعل بي. كما ترون فيديوهات رائعة جدا، أي أنكم سوف تتعلمون بالصوت والصورة، وكذلك الإمكانية من التدرب على النطق والمحادثة وغيره. الأكيد أننا سوف نقوم بعمل فيديو آخر نوضح فيه أكثر هذا التطبيق الرائع، والذي سوف تجدون رابطه على البلاي ستور. ألقاكم في فيديو لاحق. شكرا لمتابعتكم وإلى اللقاء.